اسطنبول يحييكم، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. اليوم سلعه حره تركيه الاصيلة، بسم الله ما شاء الله، في ال qualité في premier choix. هاد البيجاما ما شاء الله هي normalement تدخل صافي الوينتا الله غالب. شغل هذاك ال complot هذاك اللي كان صاري منا باش ندخل فيه تاع الشحن ومنا، المهم كانت على الجميع والحمد لله سلعه خرجت. les modèles من الارقى واجمل les modèles، les motifs، les strass، بيجاما راك تشوفي ما شاء الله ما شاء الله. انت مدام، انت مدام، والله شوف السلعة سيزيتها دروك بعنا منها جملة، parce que ندير prix bizarre وما غاديش نقد نذكر السعر تاعها. عندك ها ها وها وها، وعلى بالي غادي يهضروا بالتركي، ايوا هضروا الله يعاون. هاراك شو ها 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 هذا في ال tissu في ال qualité في الشباب. هذا les strass اللي كتشوفي فيه ماذا les strass، هذا الحر، هذا هو les strass الحر هذاك الشباب ما شاء الله. غادي تشوفي les motifs ياك ما شاء الله اللهم بارك. عندك كاشمير في الشباب، في la qualité، في la qualité ما شاء الله. عندك خارج اللهم بارك. ها يا درا هذا الموديل يا درا شباب شباب بزاف. وال tissu تاعه ما شاء الله، يعني الجودة تاع الكتان ما شاء الله رايبان في ال qualité هذه، يعني من ناحية الجودة تاعها الريحة تاعها الله يبارك. ال tissu تاعها شباب يا درا gâteau. les strass تاعها هذا في الحر، هذا في الحر في ال original ما شاء الله. هاودي les motifs ما شاء الله، ورانا دايرينها prix raisonnable ما شاء الله. عندك ها ها مدام ها ها فيهم les tailles. هذا par exemple numéro 3 يلبس double XL، هذا double poche. ما سلعه باينة، سلعه Turkish باينة والله غالب. ها سلعه تهضر على روحها. ها motif motif les motifs كي ما باع les modèles ما شاء الله. ايوا ايوا انا هذا موديل عندي واحد المرة هناك تدي، عندي واحد المرة. المهم هذا موديل يتكلم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. في ال qualité في الشباب. عندك les strass، عندك كي بغا يطرا هذا ال live جماعة غير كثرونا ال max de partage، يا ولي بغات partager partager. ها عندك الاصيل، ها الحر، ها ال qualité، ها la haute gamme، ها ال tissu، ها ال grammage ما شاء الله. شوف شوف ها ولو كان نهضر، لو كان نهضر اسطنبولي شحال راه داير هادي غازاي، مانيش باغي كاع نهضر باش عليه يحسبوها وكاع منا. خلي الناس تخدم وخلي هادي. عندك ها ما شاء الله. ها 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 عندك ها يعني qualité في الشباب، les strass تاعه، الجودة، la finition تاعها، الخدمة تاعها، الكتان هذاك الملحم جاي خشين، يعني سلعه ما شاء الله اللهم بارك. راني نقول لك حنا كنا نطلعوا في السلعة صحاب الجملة مرحبا بك، عندك وين تاكل خبز، عندك صحاب الجملة مرحبا. ها les motifs ما شاء الله كي تشوفي ها les modèles تاعه ما شاء الله. هذا تاع جاكوار عندك ما شاء الله شباب شباب شباب. هذا تاع جاكوار في الشباب راه يبان bien très bien ودي la finition زعما تاعها ما شاء الله، خادمين تراكا زعما الله يبارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. سلعه ما شاء الله. هذا الموديل بال pochette، هذا الموديل بال poche عندك شباب شباب ما شاء الله. يعني سلعه ال grammage تاعه tissu تاعه من نوع الرفيع، الجاكوار تاعه، la finition تاعه، الجودة العالية ما شاء الله. غادي تتمتعي، غادي تتمتعي في البدعية، غادي تتمتعي ماشي قال ما من الميزان تاعه ما شاء الله اللهم بارك. يعني tissu les strass في la qualité. ما شاء الله. هاك ولدي هاك، كاينه هذا كاين les strass كيما انا les strass كاين تاع 85 الف اللي راهم تحت. هذا هو الحر اللي copie على تاع تراكا، هذا هو l'original. بصح لا علاقة لا في الكتان لا في لا علاقة لا علاقة لا علاقة لا علاقة لا علاقة. ها عندك شو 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 سلعه سلعه سلعه، même كي ترفديها ترفدي بدعية، جوده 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 عالية عالية بكثير يا اختي. عندك الله الله، قرعت نشوفها هنايا، الله يبارك اللهم بارك اللهم بارك. سلعه سلعه في la qualité، سلعه في السومه، السعر تاعها ما شاء الله. ال produit اللي رانا حاطين السعر تاعه يعني غير مانيش باغي نقول انا هاكا ما غاديش نهضر prix، غادي يعيطوا تراكا اسطنبولي دار فيديو وخسرها الصوت. صاي انا نعرف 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 نعرف. ها المهم هادو les modèles تاع بدعيات اللي دخلوا، وراه كاين les motifs واحد اخرين. Bon غادي ندخل لك في البيجاما. البيجاما اش باغي نقول لك مدام، بيجاما ما شاء الله، بيجاما بيجاما هذا راه لابس، ها هو بيجاما، ها هو السروال تاعه، ها قاعد معايا رضوان، قاعد معايا قاعد. هذا بيجاما، ها هو هذا السروال تاعه، السروال تاعه فيه les strass، هذا طويل تاع الحجاب، ها هو هذا الجنب تاعه من هاك، هذا جاي من شباب شباب ما شاء الله. هذا اللهم بارك. نقول لهم كي دير live ما يعيطوش. ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك. عندك فاش qualité، يعني qualité جماعة في الجودة ما شاء الله اللهم بارك. ها les modèles اللي راه جاي مورا، هذا تاع الجاكوار، عندك تاع الجاكوار ماضي. ها القصير عندك ها les strass، ها الحر، عندك ها اللمعان، ها عندك شوف هذا منا، هذا ماشي تاع la Chine ولا l'importation ولا هذا تاع الترك. ها هو هذا في السروال تاعه ثاني جاكوار. عندك قرا عندك ما شاء الله. اسمح لنا حاج صافي، عبالي راك عيان. ها عندك ما شاء الله، يعني شوف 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 عبالك الرفده تاعها الجبده، ما والله يعني شوف يعجز اللسان عن التعبير. عندك شوف شوف la finition، شوف في عندك الخياطة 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 ماذا الخياطة ما شاء الله اللهم بارك. يعني تتمتعي في الموديل، تتمتعي في الموضة. لا يا جماعة كثرونا ال max de partage. عندك ها ما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. ها هذا السروال تاع شباب شباب، يعني منتوج اللي راني فوته لك في la haute gamme، منتوج محلي كاع هكا ما خليهاش في قلبي. هذه يديو فيها 500,000، اي انا راني ندور فيها غير رجل مش باغي نهضر prix. صاي هذه كيجيبوها من الترك يديو فيها 500 200، هذه كي ما يدوش 200. انا ما غاديش نهضر شحال غادي ندي، راكي عارف اخوك اسطنبولي يا درا. هذا عاد لا كاين واحد الموديل واحد اخر. عندك كريستيان ديور، عندك كريستيان ديور، عندك لمعان لمعان لمعان، تستمتعي تتمتعي في الموديل، تتمتعي في الموديل. ممكن تمشي confort. عندك ها تبع لي ما تبع لي. عندك ها شباب شباب شباب. عبد كان جبت سلواني نروح معاه، يعني من ناحية الجودة تاعها زعما الله يبارك. ها هو هذا في الجنب تاعه، ها هو هذا عندك ما شاء الله، فيه الجيب تاعه ما شاء الله، ها فيه الجيب تاعه ما شاء الله. غادي كي تجي تشوفي سومه غير دي ورفدي وروحي صاي. عندك ما شاء الله ال cordon تاعها ماشي ساهل. ما شباب شباب شباب، ما نعيا نهضر لك عليه، ما نعيا نفهمك. جاي فيه الاستيك هنا في تريكو راه يبان،. يبان تماك عندك هنايا في الى ما يعني الجوده، يعني في la qualité، في la haute gamme، في ال هاك هاك هاك. هاي هاي les modèles، les modèles، les modèles. هادو بيجاما، هادو في ال qualité شابه. هادي صايرة كيما بدعيه، هادي بدعية شايله كاينه بيجاما تاعها. راكي تشوفي مدام، ما شاء الله ما شاء الله. شوف شوف عندك هادي بدعيه، كاينه بدعية وهادي بيجاما تاعها. صاي ها هو هذا السروال تاعها عندك، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك في la qualité، في الشباب، les motifs تاعها اللهم بارك، les modèles تاعها ما شاء الله. ها يعني ما شاء الله جودة من نوع الرفيع. وكاين هذا راه فيه les couleurs، هذا ما طلعوش كاع محمد. هذا ما شاء الله، هذا ثاني، هذا بيجاما تاعه شباب، اللقطة تاعها ما شاء الله. شوف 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 les strass تاعه ما شاء الله، la finition تاعها ما شاء الله، الخياطة تاعها اللهم بارك. يعني بضاعة سلعة la finition. ها عندك، ها ما شاء الله ما شاء الله. يا درا مادام هنا، يا درا يا درا لاستيك هنا تحت، يا درا يا درا مادام، يا درا يعني tissu. ها الخياطة، شوفي الخياطة، شوفي la finition تاعها. عندك serge ما شاء الله، يعني les motifs، les modèles ما شاء الله. et voilà هذه هي، et voilà هذه هي يا جماعة. كيما شفتوا les modèles ما شاء الله اللهم بارك. كاين هذا راه باين في ال mannequin bien كاع واش كاين، راه باين في المانكان كاع واش كاين. la finition تاعه ما شاء الله. هذا فيه jaguar style منا، بصح شايله هذا جاي معجم، جاي يعاود منا حتى لتحت، وفيه منا اروح تشوف عندك منا، عندك ها شباب بزاف. هذا ثاني كيما وريتها لكم، عندك ال système تاع هاد سلعه ما شاء الله، سلعه تبيع روحها، سلعه هاد la qualité تبيع روحها ما شاء الله. ها هذا نبيع في السروال تاعه. هذا ثاني، هذا جاكوار في la qualité شابه ما شاء الله، في الحر في الاصيل. هذا ثاني كاشمير راه فيه les motifs ما شاء الله. هادو منا تاع قطيفة كاع تاع les strass، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. les modèles راكم تشوفوا، حنا رانا نديرو كاع possible باش نجيب لكم كاع سلعه la haute gamme moyenne رخيصة. هذه هي حاجة اللي دعوه الخير. المحل تاعنا راه في العقيق، في الظهر تاع pompiers ولا في ال rond-point تاع ميريديان، وشغلك داخل ال parc على اليسرى تاعك، ولا عقيد كاين centre commercial راهم يبنوا فيه. المحل تاعنا راه باين في وهران. مرحبا بك بسلعه جديدة. السلام عليكم.